ما هي أطول معركة في الحرب العالمية الثانية؟ ما هي أطول معركة في الحرب العالمية الثانية؟ يلا ست. والله ما ناسية. فيصل. رحت ثاني. وانتي؟ أنا رابع. رابع شنو؟ كلية. وما تعرفين؟ ست مشرفة ست. اي ناسية، ايش مدريني والله. ست. فضحنا. ها ست. والله ما ادري. ما تعرفون. ما ها. يلا يا حق. في العالم. ما هي أطول معركة في الحرب العالمية الثانية؟ تعرفون لو لا؟ هي ألمانيا بيها. بس شنو وياها ما أطول حرب عالمية بين روسيا وألمانيا. اي و ما ادري شو اسمها، شنو تياماني؟ روسيا والمانيا. ها؟ روسيا والمانيا. هذا او ليبيا وايطاليا. بس دقيقة، انت وياه وشو يقول لازم انت تتكنك وياه، ما يصير. المعلومة سوا، احنا فريق. معلوماتكم سوا. فريق احنا. فانتوا هيك، لا كل واحد وحده. كل واحد وحده؟ اي. اعطيكم هدية تقسموها شنو؟ ما اعرف بعد. ما تعرف؟ نغير.